السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بيكم وفيديو جديد من فيديوهات شوكة وسكينة. النهاردة إن شاء الله كل سنة وانتم طيبين. هنعمل مع بعض فتة العيد بالخل والثوم. هنعملها بطريقتين. في ناس كتيرة بتحب الفتة بالعيش الشمسي، وناس أكتر وأكتر بتحب الفتة بالعيش البلدي. تعالوا لا نزعل دول ولا نزعل دول ونعملها بالطريقتين. هنعملها بالعيش البلدي، ونعملها بالعيش الشمسي اللي احنا خبزناه قبل كده في القناة. برضو النهاردة في طريقة جديدة نسلق بيها اللحمة. هنجرب طريقة السلق على المية، على مية باردة. ان انت تحطي اللحمة في مية باردة وتسلقيها. بمجرد ما بتطلع الريمة معاكي بتبدأي تشيليها وتنزلي عليها بطماطمية كده تكون متغرزة من الجناب. تمام. ومعاها كمان بصلاية ومعاها ورق لوري ومعاها الكرفس. اللي متوفر عندك ضيفيه، واللي مش متوفر مفيش اي لازمة ليه. تمام. بعد كده هنبدأ نجيب 7 بهارات، ونجيب معاهم كمان حبهان ومعاهم فلفل ابيض، وننزل بيهم على اللحمة بتاعتنا. هل ينفع اضيف الملح يا اموره اللي لسه داخله المطبخ جديد؟ ما ينفعش تضيف الملح غير في الاخر خالص، يعني قبل ما اللحمه تستوي بحاجه بسيطه جدا هنبدا نضيف معاها الملح. زي ما انت شايفة كده كانت خلاص اللحمة بتاعتنا دخلت في مرحلة التسوية. هنبدأ نضيف الملح، لانك لو ضفتي الملح في الاول هتشد معاكي ومش هتستوي بسرعة. بعد كده عندنا العيش الشمسي الجميل جدا اللي احنا عملناه قبل كده. هنشوف بقى هنقطعه شرايح زي ما انتم شايفين. في ناس كتيرة جدا وعندنا بيعملوه بالطريقة دي، يعني بيقطعوه شرايح وبعد كده يبدأوا يحمصوه. وبعد كده يا ست الكل بتبدأي لو عندك اللي هو المدقة او حاجة وتكسريه وتعمليه فتة. طيب احنا النهاردة لازم نبتكر ولازم نعمل حاجة كده حلوة وشيك وتشرف وتفتح النفس لو جيتي تاكليها. انا هقطع الشريحة دي هعملها على 2. تمام. وبعد كده هبدأ اقطعها مكعبات صغيرة جدا، بحيث ان انت لما تيجي تاخدي معلقة هتبدأي تطلع معاكي كده منظر العيش وهو متقطع. بيبقى جميل جدا. عايزة تصغريها اصغر من كده مفيش مشكلة. تمام. هبدأ اقطعه زي ما انت شايفة كده، وهيكون عندي الفرن سخن. هبدأ ادخل الصاجة بتاعتي، يا ريت احطها كمان ارفع الشبكة درجة لفوق كده، وابدأ احط العيش بتاعي علشان ما يتحرقش منك. بالنسبة للعيش البلدي نقطعه بالسكينة شغال، نقطعه بالمقص برضو شغال. هتقطعيه برضو مكعبات صغيرة علشان يتحمص معاكي ويبقى حلو. اهو بالمقص شغال، بالسكينة اللي عندك وفي امكانياتك ظبطي نفسك عليه. هنقطعه كده ونخلص منه. وبعد كده زي ما انتم شايفين العيش الشمسي معايا هيطلع بقى هيبدأ كده هقطعه. وزي ما انت شايفة كده خد لون بسيط، هبدأ اقلبه وادخله الفرن تاني يكمل تسوية. بعد كده هنيجي هنا للعيش البلدي، هبدأ اجيب معلقتين من السمنة البلدي علشان يدوله طعم كده جميل. وهبدأ اقلب فيهم العيش، وهبدأ ادخلهم الفرن. بعد كده هنبدأ نعمل الرز بتاعنا. عندي هنا الرز هعمله ابيض مفلفل وهيطلع معاكي جميل جدا وحلو قوي. وهتدعيلي انا هنا ضفت 4 كوبايات رز. تمام. هحط لهم 5 كوبايات من الشوربة، وهضيف معاهم معلقة سمنة ومعلقتين زيت، والملح على حسب الرغبة. يبقى معلقة سمنة ومعلقتين زيت، و4 كوبايات رز و5 كوبايات من الشوربة. كل كوباية رز هتاخد قصادها كوباية وربع من المية او من الشوربة. لكن طالما احنا عايزين بقى فتة حلوة يبقى نعملها بالشوربة تدي معانا طعم حلو جدا. تمام. هسيب الرز هنا بمجرد ما بيغلي معايا وبيعمل البكبكة اللي انتوا شايفينها دي. تمام. هنبدأ بقى بعد كده نغطيه بورق الفويل. تمام. ونجيب الغطا بتاع الحلة ونكتم بيه ورق الفويل والبخار. هيبدأ بقى الرز كده وتهدي عليه النار، هيستوي معاكي ويطلع واحدة واحدة. التركاية دي عندي انا وبس. بعد كده هنبدأ بقى نجيب السمنة ونعمل الصلصة بتاعتنا. هجيب معلقتين سمنة كده حلوين، وبعد كده هجيب عليهم معلقتين 3 من التوم على حسب كمية الفتة اللي انت عاملاها. اول ما بتبدأ كده تصفر معايا بضيف عليها معلقة من الكزبرة وانزل عليها بالطماطم الفريش، وتطلع معايا حلوة جدا. انا هنا مش بضيف اي خل، يعني الخل بخليه لوحده كده، لان في ناس كتيرة ما بتحبهوش. حطيت هنا بهارات لحمة او ال7 بهارات، وضفت كمان كزبرة وفلفل اسود. والملح ده ملح الهيمالايا حلو جدا وبيدي طعم حلو جدا للاكل. تمام.
العيش المحمص البلدي او الشمسي طلع معانا زي ما انتم شايفين كده في منتهى الجمال. بعد كده زي ما انتم شايفين اهو بوريهولكم، يعني ايه ما شاء الله جميل جدا. هبدأ بعد كده يا حلوين نشوف مع بعض كده. والعيش اللي هو البلدي برضو كان جميل، بس كانت الإضاءة هنا مش مظبوطة. بعد كده اللحمة بتاعتنا مش بضيف لها اي حاجة. انت حابة تضيفي لها سمنة مفيش مشكلة، حابة تضيفي لها صلصة من اللي احنا عملناها لان ما عليهاش خل مفيش مشكلة، ضيفي لها معلقتين 3 صلصة كده قلبيها. لكن انا رشيت عليها هنا فلفل اسود وكزبرة. هبدأ بقى اعمل الدقة البيضة. هبدأ احط سمنة زي ما عملنا في الدقة الحمراء، وابدأ احط عليها معلقتين من الثوم ومعلقة من الكزبرة، وابدأ اقلبهم كده. بمجرد ما يصفروا كده حاجة بسيطة هبدأ انزل بنص كوباية من الخل، وانزل عليها بكوبايتين من الشوربة. تمام. بعد كده هسيبها بقى تغلي كده غلوتين 3، وابدأ اطفي عليها، وابدأ بقى نعمل الفتة بتاعتنا. هبدأ هنا اجيب مغرفة او 2 من الصلصة على حسب برضو ما بتحبي. لكن الطريقة دي بتديها طعم حلو جدا، التركية دي حلوة جدا وبتدي طعم للعيش كده جميل. برضو بالنسبة للشوربة، الشوربة لو انت بتحب العيش لين شوية زوديها، لكن كل ما بتقللي في الشوربة بيطلع معاكي العيش مقرمش طعمه جميل. الشوربة بتاعتنا زي ما احنا شايفين كده في منتهى الجمال. الرز بتاعنا خلص وطفينا عليه، وهتشوفوه دلوقتي وانا بغرفه بسم الله ما شاء الله واحدة واحدة، يعني ولا معجن ولا ملزق ولا اي حاجة. هبدأ بقى اغرف الطبق بتاعي. هنبدأ بقى هنا نحط الرز زي ما انت شايفين كده، يعني واحدة واحدة من غير ما تقلبيه ولا تحمريه ولا تقلبيه في السمنة ولا كل الحوارات دي. وعلى فكرة الرز ده كانت بتعمله والدتي ربنا يديها الصحة على العيد، يعني كانت مشهورة بيه. وكل اللي ياكله من بين ايديها يقول لها ايه مظبوط جدا، يعني ولا مدقدق ولا مكسر ولا معجن ولا اي حاجه. انت بس امشي على الخطوات اللي انا قلتها لك كده ويطلع معاك حلو جدا. ما تنسيش الزيت ابدا للرز، الزيت بيديله لمعه وبيكون حلو جدا. يبقى احنا كده زي ما انتوا شفتوا حطينا الصلصه، وبعد كده هنبدأ نعمل برضو الفتة بتاعة العيش الشمسي نفس الطريقة بالظبط. قلبتها في كام معلقة صلصة، وعليها الرز وعليها الشوربة، وبعد كده قلبتهم برضو ونزلت عليهم بالرز. وهبدأ كده نعمل شكل كده ايه جمالي بالصلصة بتاعتنا. وبعدها بقى نحط عليها اللحمة. اللحمة يدوب بتدخل الفرن مثلا يعني 10 دقايق مش اكتر من كده علشان ما تنشفش. لو انتي حابه تضيفي لها صلصه مفيش اي مشكله، انا يوميها كنت مستعجله فعملتها بالطريقه دي، وده الطبيعي وبعمله دايما حتى في اللحمه الضاني وبتبقى جميله جدا. كده قدمناها. وفي النهايه بقى ما تنسونيش في اللايك والشير. اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامه.